ربنا أفرغ علينا صبرا ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. وعن أبي هريرة عبد الرحمن بن صخر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله لا ينظر إلى أجسامكم ولا إلى صوركم ولكن ينظر إلى قلوبكم. رواه مسلم، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. هذا الحديث يا إخوة الكرام يبين لنا أن نهتم بالقلوب قبل الاهتمام بالأجساد، لأن الله سبحانه وتعالى لا ينظر إلى الأجساد ولا ينظر إلى الصور. هذه الأشياء الظاهرة الله تعالى لا يلتفت إليها ولا يهتم بها، ولكن الله سبحانه وتعالى يلقي النظر على قلوبنا. فمن الأفضل أن نهتم ونراقب قلوبنا، ماذا نخفي في قلوبنا هذه. هذا هو المقصود يا إخوة الكرام. ثم من السهل أن الذي يريد أن يصلح أعماله عليه أن يصلح قلبه أولا، لأن الأعمال طبعا هذه لا تصدر إلا من الجسد، من اليدين، من العينين، ومن الأذنين، ومن الفم، ومن الرجلين. فهذه الأعضاء كلها تابعة لهذا القلب، والقلب بمنزلة الرئيس لأعضاء البدن. فلذلك يا أخوة الكرام كما ورد في حديث النعمان بن بشير رضي الله تعالى عنه: إن الحلال بين وإن الحرام بين وبينهما أمور مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس، فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه، ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام، كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه، ألا وإن لكل ملك حمى، ألا وإن حمى الله محارمه، ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. فلذلك يا إخوة الكرام علينا أن نراقب قلوبنا. وبما أن الشيخ أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله جاء بهذا الحديث في الإخلاص، فلا بد أن تكون قلوبنا خالصة لله تعالى، وأن نحضر نياتنا التي محلها القلب. النية محلها القلب، فلا بد أن نراعي هذه الأعمال. وهناك أعمال أخرى كثيرة جدا التي تتعلق بالقلب لابد إنسان يصححها قبل أن يصحح الأعمال الظاهرة، مثلا الإيمان، الاعتقاد، هذه الأعمال، واليقين والتوكل والزهد وكذلك الجود والكرم. كل هذه الصفات التي تتعلق بالقلب، وهي صفات حميدة نسأل الله أن يرزقنا منها. وهناك صفات مذمومة يجب أن يبتعد عنها الإنسان، يعني يبعدها عن قلبه ويصححها. فلذلك يا أخوة الكرام هذا الحديث يرشدنا إلى الاهتمام بالقلوب. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين.